أهلا متتبعينا الكرام. اعتقال الأشخاص الذين قتلوا وحرقوا شرطي حي الرحمة. أفادت مصادر مطلعة أن الأمن المغربي قام اليوم بتوقيف 4 أشخاص يشتبه في تورطهم في قضية قتل وحرق شرطي منطقة أمن الرحمة بالدار البيضاء. ووفقا لمصادرنا الموثوقة، تمت عملية التوقيف في مدينة السعيدية من طرف عناصر الفرقة الوطنية للشرطة القضائية بمنطقة الدار البيضاء، وجرى نقل المشتبه فيهم الأربعة ومن بينهم سيدتين إلى مقر الشرطة بشارع إبراهيم الروداني بمدينة الدار البيضاء تحت حراسة أمنية مشددة. هذا وتوصلت المديرية العامة للأمن الوطني بمعلومات دقيقة تشير إلى هوية المشتبه فيهم الذين قتلوا الشرطي المغدور، حيث انتقلت الفرقة الوطنية للشرطة القضائية إلى مدينة السعيدية من أجل اعتقال جنات. شكرا على حسن المتابعة وإلى اللقاء.